عندك budget ديال 12000 درهم وبغيتي تشري حلقات diamant. اليوم غادي نوريك ثلاثة من احسن les modèles ديال les boucles اللي ممكن تاخذ بهذا ال budget هذا. الموديل الاول هو des boucles marguerite ودايرين ب un pavé carré. هذا le modèle كيبان مزيان في الودن حيت كيبان طالع. un modèle carré اللي غيجي مع اي حجم ديال الودنين. bien sûr من ناحية الصح la tige ديالهم صحيحه بزاف، donc ما عمرك تخافي منها انها تهرس. وهذا le modèle bien sûr كيبقى ب 12000 درهم. le modèle الثاني un modèle carré تا هو، ولكن هذا فيه le serti invisible، اي انه من بعيد كيبان بانه بحال حجره وحده وكتكون فيه une brillance واعرة بزاف. هذا le modèle هذا تا هو كيجي مع اي نوع ديال الودنين، وهذا le modèle تا هو كيبقى ب 12000 درهم. le modèle الاخر العشاق les baguettes، حيت هذا le modèle هذا فيه les baguettes الوسط ولكن داير ب deux pavés ديال les brillants. هذا le modèle هذا كيبان في الشوفه كبر من les modèles اللي فاتوا.